www.com خنجر العراقي لديكم، لا خوف عليكم. يابا اليوم جاي عشان ابيب بكسم مستر الرقاوي، امه تعرف زب وتلقبني خنجر الذيب. اسمع مني وتعلم، امك على عيري قاعدة وانت تشاهد وتتألم. ابن الخنزيرة تسب شمر كس اختك على عيري يتدمر. انت اكبر عار وقواد تسب شمر كافي عاد مبين اكيد امك ما فاد. ابن القحبة فتحت بعرضك بنص برنامج يلا مزاد. اليوم راجع وذكرك بدساتي وكلماتي لجل ما تنساني حتى بماماتي. امك طول عمرها تقول خنجر جوزي وحياتي، لا تنسى وتفر الموضوع. اركع عند قندرتي واقبل الخضوع. اللي مثلك عايش بوهم وادناس، افتح امك وشوف كسها بالفاس. نايك عيلتك ومخليك مع الكلاب برا البيت حراس، واختك تقعد على زب عمك ابو دعاس، وابوك يتفرج وبالع صرمايه وكلاش. رد علي لا تقدر كس امك على زب تفجر. افتخر افتخر امك ذاقت تمنى طعم زبي وحست بالحرارة، بيتكم طالعه منه ريحه قارف ومعبيه الحارة. والدليل اختك اللي اسمها ساره اكبر من يوكا وجراره، تحب العير وتقول طعمه فيه مرارة. ردها ان استطعت يا ابن الزنا.